السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة شهيوة دريمة. اليوم في هذا لا فيديو بغيت نتقاسم معكم هاد الطاجين بكفتة السردين او السردين كواري اللي كتجي المريقه ديالو معلكه ومكونات وطريقه مختلفه عكس الطريقه المعتاده اللي كنعرفوا بها السردين كواري في لاصوص طوماط. كاين اللي ما كتعجبوش كتجي قاصحه. جربوا هاد الطريقه راها كتجي هائله. هانتوما كتشوفوا معايا وهناك بعض الاقتراحات كذلك مرافقه لهذا الطاجين. ولا عجبكم محتوى القناه اشتركوا باش توصلوا بجديد الوصفات وشكرا. انا عندي هنا كيلو د السردين راه ديجا مغسول. غادي دابا نوريكم غير الطريقه الا بغيتي تستعمليه كفته. بطبيعه الحال خاصك تحيدي ليه ديك القشره الفوقانيه، راه ساهله غير كتشديها من الفوق وكتبعك باش ما تجيش داك اللون ديال الكفته كيجي غادي للزروقيه. صافي انا غادي نقيه كامل، عاد غادي نديرو لها التوابل ونطحنها. صافي هو هذا السردين اللي نقيته كله. دابا غادي ندوز باش نطحنو مع التوابل. كنضيف داك الكيلو د السردين بطبيعة الحال كتنقيه وتسقطريه. غادي نضيف عليه هنا كنضيف غير معدنوس بوحدو، معلقه كبيره د معدنوس، 3 الفصوص الثوم. دابا هاد المقادير كديري بحساب انك باقا غديري المقادير في المريقه. كنعصر واحد نص حامضه. السردين كيبغي هاد العصير الحامض، ماشي بحال المريقه واخا ديري فيها المصير ماشي مشكل، ولكن السردين كيبغي هاد العصير ديال الحامض الطري. دابا غادي نضيف نص معلقه د الملحه، كنعبر بمعلقه صغيره. نص معلقه د الكمون، غادي نضيف نص معلقه د الابزار، والفلفل الاحمر، وغادي نضيف الخرقوم وهذه الشونيه اللي بغاها حرور. ودابا غادي ندوز واحد البصيله غادي نحكها مزيان في حكاكه رقيقه باش ناخد غير الماء ديالها. هذا هو السر ديال هاد الكفته هادي. كديري طحني معاها عصير البصل كتجي هشيشه وداك اللوغو ديالها كيتغير، ما كتعرفيش الكفته اللي كتاكلي واش ديال اللحم ولا. كتجي رائعه. كناخد غير ديك البصيله بلا ما تحتاجي ديري معاها الروز باش تجي رطبه. هاد العصير البصله كافي. صافي دابا انا داز كلشي هنا. غادي ندوز دابا باش نطحن الكفته. بالنسبه لمكونات هذا الطاجين هما هادو، هي الكفته اللي حضرت معاكم. كتضيفي لها جميع التوابل، الربيع، الثومه، حامض، واحد جوج بصيلات كنشلضهم مزيان رقيق مزيان.
جوج فصوص الثوم الربيع، كزبرة ومعدنوس، حامض مصير، خرقوم، إبزار، فلفل أحمر، سكينجبير، مليحة، والكمون. وكديري بحساب أنك راكي درتي هذا التوابل في الكفتة، ما غاديش تكتري بزاف خصوصا الملحة، غير نص معلقة صغيرة كيجي الطاجين مزيان. دابا كناخد الطاجين ديالي كنخليه يسخن شوية، كنضيف له الزيت البلدي والزيت زيت نباتي، وكنضيف داك جوج البصيلات المشلضين، وكتضيفي ديك المعلقة اللي صفيتي فاش درتي العصير ديالها في الكفتة حتى هي كتضيفيها صافي. دابا غادي نخليها شوية تسخن، غادي نحك عليه هادوك جوج فصوص الثوم. الثوم ضروري في الوصفات ديال الحوت، راه درنا 3 في الكفتة وجوج هنا مع البصيلة. صافي دابا غادي نزيد الربيع. في الكفتة درنا غير المعدنوس، هنا غادي نديرو شوية القزبر والمعدنوس ودوك الطريفات د الحامض مصير، وغادي نضيف جميع التوابل اللي عندي. الكمون كنديرو شوية بزايد هنا على التوابل الاخرى، وصافي كنخلطها مزيان وكنخليها حتى كتشحر مزيان وكتبدا تغلى. عاد غادي نمشي لديك الكفتة نرجعها كواري، ومن بعد غادي نقادها في الطاجين. غير هنا الاشاره كنضيف نص كاس صغير ديال الماء، بقاش ديك البصيله كتطلق الماء ديالها، ما تحاوليش تضيفي الماء بزاف، غير شويه شي 3 المعالق هكذاك، غير باش تطلع ديك الغليه د البصله باش نديرو فيها هذا الكفته. صافي دابا شكلت الكويرات في الطاجين، كنضيف دوك طوماط سوريز غير على حساب الديكور وصافي، كيجي داك اللون احمر غزال. ممكن تضيفي تعوضيها بفلفل احمر مشويه حتى هي كتجي مزيانه، كتديريها خويطات من الفوق. وفي الوقت اللي خليت فيه الطاجين كيطيب كندوز نحضر واحد الروز اللي حتى هو كيجي غزال، كيجي مختلف حتى هو في لوغو ديالو وحتى في طريقه الطياب ديالو. عندي هنا احتفظت من ديك البصيله اللي شلطت الحوت بواحد نص بصيله رقيقه مزيان، وتقريبا عندي هنا هاد الزلابه كتهز كاز العنبه ديال الروز كلاصي، هذاك الحبه ديالو طويله، ما ديريش داك الاخر اللي تيكون بيض والحبه ديالو مكركبه، هذاك كيتعجن ما كيصلحش شلايض. وكنحتاج واحد ربع كأس ديال الزيت نباتي، ونص معلقه ديال الخرقوم، ونص معلقه ديال الملح. بالنسبه للخرقوم الا بغيتي تخلي هذا الروز هذا ابيض يمكن لك تستغناي عليه وديري الملح فقط. صافي انا دابا غادي نمشي نخويز داك الزيت في كسرونه، ونخوي فوقو داك الكاس د العنبه اللي عندي د الروز، ونشحرو شويه في داك الزيت
نضيف عليه المليحة والخرقوم ونخليه حتى يتحمر الحبيبات مزيان. عاد نضيف عليه ديك البصيلة المشلضة اللي عندي. انا استعملت غير نصف بصله حيت عندي هنا غير كاس ديال العنبه. الا كنتي دايره كثر ديري بصله كامله. صافي انا غادي نشحر داك الروز ديالي حتى يتحمر الحبيبات. عاد ضيفي البصل وشحري شويه. عاد ضيفي 2 كيسان د العنبه د الماء صافي، وكتخليه يطيب على نار متوسطه حتى كيطيب. وممكن لك تاخدي واحد الفلفله حمراء تشويها وتقطعيها وتضيفيها عليها. هذا غير اضافه، انا كيعجبني نكسر داك اللون، كتجي غزال داك اللون الاحمر وسط داك الروز. هو هذا الروز من بعد ما غادي نضيف ليه هاد الفليفله. الا بغيتي تقدميه مع ديك الشلاضه اللي كتكون مخلطه كديري الروز الوسط كتخليه ابيض، ما ديريش الخرقوم. وضروري من شويه الخضوره. الناس في هذا الصيف تياكلوا غير بالعينين، بالخصوص الاطفال ما كيبغوكش تحطي طاجين بوحدو، ماشي بحال الحال بارد. عندي هنا الخس غسلته وسقطرته، غادي نضيف عليه الدوائر ديال الخيار والفواكه اللي عندك. اي فاكهه عندك ممكن تضيفيها. ممكن لك تستغني على الخيار، انا كندخلو وسط الفواكه غير باش ياكلوه الوليدات. وصافي كتضيفي عليهم عصير ليمونه ولا حامضه اللي بغيتي، والسكر حسب الرغبه. وهنا حكيت 2 جزرات، حكيتهم رقيق في الحكه الرقيقه. وكنضيف عليهم العصير ديال الليمون. تقريبا ضفت انا هنا عندي شي 5 ليمونات. وكنضيف عليهم نقيطه د الخل و2 المعالق د السكر.
وهذا هو الشكل الطاجين من بعد ما طفيت عليه. غير جربوه راه تيجي مختلف تماما على الشكل الطاجين اللي كنعرفوه بلاصوص طوماطو والكفته. وكفته السردين تيجي قاصح شويه. انا بعدا كنهضر على راسي ما كنقدرش ناكلو. هذا كيجي خفيف والكفته كتجي المذاق ديالها مختلف تماما. وهذا الجزر بالليمون اللي صيبت معاكم حتى هو كيجي منعش. وهذا الروز تيجي لذيذ. كتقلي داك الحبيبات في الزيت كيعطيه واحد اللون مختلف تماما. هاد الطريقه انا ندير الروز ديما كنديرها، واخا كما قلت لكم تنبغي نديرها في ديك الشلاضه المخلطين فيها الخضار كلهم، غير ما كنديرش الخرقوم وتندير هذا الروز هذا وكتضيفي عليه الطون وصافي. اما طريقه الطياب هي اللي كندير ديما، كنقليه في البصله والزيت. والسلطه راه هي هذه، كديريها بداكشي اللي عندك واجد. وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. شكرا على التتبع، والى وصفه جديده ان شاء الله.